أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة कितना मज़ा आता पढ़ना कुरान पाक यकीन करो मैं तब मज़ा आ जाता मतलब रुबान की तरह बंदा कुरान पाक पढ़ता ना रूह खुश हो जाती है इंसान पढ़ना होंदा है बंदे ने सही तरह मज़ा आता है पढ़ के जब मैं जो मशकर बनाना मैं तो बहुत मज़ा आता पढ़ो إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه